السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر بار بار جادو ہوتا ہے، ہم روزانہ تلاوت بھی کرتے ہیں اور تلاوت کی جو ہماری مقدار ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، یعنی بہت زیادہ تلاوت کرتے ہیں، بہت زیادہ وظائف کرتے ہیں، لیکن یہ جادو جو ہے وہ جان ہی نہیں چھوڑتا۔ جادو کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ایک جادو کروانے والا جو ہے آپ کے اوپر جادو کرتا ہے، وہ ایک بندے سے جادو نہیں کرواتا، وہ 3-4 جگہوں سے جادو کرواتا ہے کہ اگر آپ ایک جگہ کا جادو جو ہے اس کا توڑ کر لیتے ہیں، اس کا علاج کر لیتے ہیں تو دوسری جگہ والا جو ہے وہ آپ کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، دوسری کا کرتے ہیں تو تیسری والا ہو جاتا ہے، چوتھی والا ہو جاتا ہے۔ اور یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک بندے سے ہی وہ دوبارہ بار بار کرواتا ہے، کیونکہ اس کو آپ کے ساتھ کوئی دشمنی ہے، کوئی حسد ہے، جیلسی ہے، آپ کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے تو آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، آپ کو جادو کرتا ہے۔ اس میں ہماری اپنی بہت کمی کوتاہیاں ہوتی ہیں کہ جادو کرنے والے کتنے بھی مرضی ہوں، اس کا تدارک یہی ہے کہ آپ اپنے وظائف کو کنسسٹنسی کے ساتھ اور ریگولر نماز کی پابندی کریں۔ اور یہ بھی ہوتا ہے کہ جادو کی وجہ سے یا جادو جب اثر انداز ہو جاتا ہے تو مریض نماز نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ اکثر مریض آ کر یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہم نماز پڑھ نہیں سکتے، ہم بے ہوش ہو جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، خوف آنا شروع ہو جاتا ہے، ہمیں نماز بھول جاتی ہے۔ خدا نہ خواستہ ایسا بھی ہوتا ہے، اور اکثر لوگ یہ شکایت کرتے بھی ہیں کہ جب ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں نماز بھول جاتی ہے۔ یہ جادو کا ہی اثر ہوتا ہے کہ اس کو نکارہ کر دیا جاتا ہے کہ یہ نہ نماز کی طرف جائے، نہ یہ وظائف کی طرف جائے، نہ یہ قرآن پاک کی طرف جائے، نہ اس مضبوط اور طاقتور کلام سے اس کا تدارک ہو کہ جادو کا خاتمہ ہو جائے۔ اب آپ کو یہ چاہیے کہ جتنے بھی جادو کرنے والے ہیں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے کلام کے اندر بہت زیادہ طاقت ہے، اس کو صبح و شام وظائف کو اپنے ذکر میں شامل رکھیں اور تلاوت قرآن جو ہے وہ ترتیب کے ساتھ کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جب بھی آپ کوئی عمل کر رہے ہیں کہ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تاکہ جو آپ کے اوپر جادو کروانے والا ہے وہ ہوشیار ہو جاتا ہے، وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، وہ دوبارہ اس سے زیادہ زور والا، اس سے زیادہ مضبوط، اس سے زیادہ طاقت والا جادو آپ کے اوپر کرواتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا جادو ختم نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ بار بار آپ کے اوپر جادو ہو رہا ہے، آپ مختلف وظائف کرتے ہیں، مختلف عاملوں کے پاس جاتے ہیں، لیکن آپ کا جادو ختم ہوتا ہے دوبارہ پھر ہو جاتا ہے، جادو ختم ہوتا ہے دوبارہ پھر ہو جاتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے آپ نے عمل جو میں نے آپ کو آج ریکارڈ کر کے دینا ہے، یہ آپ نے اپنی وظائف میں، اپنے سننے میں، اس کو روزانہ کی معمولات میں رکھ لینا ہے۔ دوسرا یہ بھی بہت بڑا المیہ ہے ہمارا کہ جب ہمارے اوپر جادو ہوتا ہے، کیونکہ جادو ایک بہت ہی گندی اور بری چیز ہے، شیطانی چیزیں ہوتی ہیں، شیاطین ہوتے ہیں، شیطان جو ہے وہ گندگی کو پسند کرتے ہیں، گندے عملیات کو پسند کرتے ہیں۔ جب یہ جادو ہمارے اوپر ہوتا ہے، ہم ایسے لوگوں کے پاس، ایسے عاملوں کے پاس، ایسے جادوگروں کے پاس دوبارہ چلے جاتے ہیں کہ شاید یہ ہمارا توڑ کر دیں گے، یہ ہمارا جادو ختم کر دیں گے۔ وہ لالچی لوگ ہوتے ہیں اور وہ شیطان کے ساتھی ہوتے ہیں، جادوگر کے ساتھی ہوتے ہیں، جادو کے ساتھی ہوتے ہیں۔ وہ وقتی طور پر آپ کو ریلیف دیتے ہیں اور جو بھی وہ عمل کرتے ہیں آپ کو ریلیف ملنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان شیاطین کو، ان جادوگروں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ ہمارا ہی ساتھی ہے، ہم وقتی طور پر اس کو ریلیف دلوا دیتے ہیں تاکہ اس کے اوپر اعتماد بن جائے اور اس کی بھی دکانداری چلتی رہے، اس کی بھی جیب بھرتی رہے، اور ہم بھی دوبارہ اس کے اوپر حملہ آور ہو جائیں، اور وہ کچھ دیر کے بعد، کچھ وقت کے بعد، کچھ لمحات کے بعد دوبارہ اثر انداز ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان کی چاہت، ان کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ یہ ہمارے ساتھی کو اور زیادہ رقم دے، اس کی پھر دوبارہ کچھ وقت کے لیے ہم جان چھوڑ دیں گے، دوبارہ پھر اس کو آ کے پکڑ لیں گے۔ ایسا ہی کام چلتا رہتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ
جادو آپ کا ختم ہو یا جادو آپ کا کمزور ہو، جادو آپ کا ٹوٹ جائے، وہ مزید طاقتور شیطانی چیزیں جو ہوتی ہیں طاقتور ہوتی جاتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بہت کمزور ہے، یہ ایمان کا بہت کمزور ہے، عملیات کا بہت کمزور ہے، اس وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے ہم نے آگے چلنا ہے، اور یہ وظیفہ آپ روزانہ سن لیا کریں، صبح و شام اپنے معمولات میں اس کو شامل کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کے اوپر جتنے بھی جادو کرنے والے ہوں گے، جتنے بھی جادو آپ کے اوپر اثر انداز ہو چکے ہوں گے، سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے، اور یہ شیطانی چیزیں جو ہیں، جنات جو ہیں، یہ سارے کے سارے دور ہو جائیں گے۔ اور دوسرا یہ کہ جو قرآن پاک کے ساتھ لگ جاتا ہے، توحید و رسالت کے ساتھ جڑ جاتا ہے، اس سے شیاطین جو ہوتے ہیں، جنات جو ہوتے ہیں، وہ دور بھاگ جاتے ہیں۔ چونکہ شیطان اور جن جو ہے وہ دو لوگوں پر وار نہیں کرتا، ایک تو اس پر وار نہیں کرتا کہ جس کے اوپر اس کا بس نہیں چلتا، یعنی وہ اللہ کے اوپر پختگی کے ساتھ ایمان رکھتا ہے، تقوی رکھتا ہے، اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اس کے اوپر اس کا بس ہی نہیں چلتا، وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے، رمضان کے روزے رکھتا ہے، زکوٰۃ صدقہ خیرات کرتا ہے۔ اور دوسرا وہ کہ جو شیطانی عملیات کرتا ہے، شیطانی کام کرتا ہے، ایمان پر نہیں ہوتا، ایمان کا دشمن ہوتا ہے، اس کے اوپر بھی اس کو وار کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ میرا ساتھی ہے، میں نے اس کے اوپر محنت کیوں کرنی ہے۔ یہ دو بندوں کے اوپر شیطان جو ہوتا ہے، جادو جو ہوتا ہے، جادوگر جو ہوتا ہے، جنات جو ہوتے ہیں، یہ اس پر عمل نہیں کرتے۔ ایک تو وہ جو بد کردار ہوتا ہے، برے عملیات کرتا ہے، شیطان کا ساتھی ہوتا ہے، دوسرا وہ جو قرآن پاک کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، اللہ پر ایمان تقوی اس کا مکمل مضبوط ہوتا ہے، اس کے نزدیک اس کی جانے کی جرت ہی نہیں ہوتی، چونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں اس کے اوپر بس ہی نہیں چلے گا، جب بس ہی نہیں چلے گا تو وہ اس کے اوپر کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔ اب میں یہ وظیفہ آپ کو تلاوت کر کے ریکارڈ کر کے دے دیتا ہوں، یہ آپ نے اپنی معمولات میں شامل کر لینا ہے، زندگی میں انشاءاللہ آپ کو اور کسی عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم يا بدود يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فعال لما يريد، يا ذا العزة التي لا ترام، الملك الذي لا يزام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني۔ اللهم يا بدود يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فعال لما يريد، يا ذا العزة الذي لا ترام، الملك الذي لا يزام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني۔ اللهم يا بدود يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فعال لما يريد، يا ذا العزة الذي لا ترام، الملك الذي لا يزام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني۔ إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فعال لما يريد، يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فعال لما يريد، وأسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت يا غياث المستغيث أغثني، يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فعل لما يريد، أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت يا غياث المستغيث أغثني، يا ذا العرش المجيد، يا مبدع يا معيد يا فاعل لما يريد، أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت يا غياث المستغيث أغثني۔ بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله العظيم، سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجيره ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من التسبح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك، لا إله إلا أنت وبحمدك، يا من يسبح له الجميع، تداركني فإني جزوع، سبحان الله العظيم، سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجيره ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من يسبح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك، يا من يسبح له الجميع، تداركني فإني جزوع،
سبحان الله العظيم. سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجير ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع وتداركني فإني جزوع. اللهم استني بالعافية في الدنيا والآخرة، اللهم استني بالعافية في الدنيا والآخرة، اللهم استني بالعافية في الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، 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 اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام منها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا اليوم الطاغوت يخرجون من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأعطانا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربنا لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم وأنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم أقسمت عليك يا دود يا إله وعلى أعمالك حلف يا إله ومسح يا إله وسرف يا إله وعلى الرياح معدود وعادوم ومعدوم والشمس والقمر حادم وحاسد وسنين أسألك ما تقضوا حاجتي بحق ما به أقسمت عليكم. اللهم إني أسألك يا نور الأنوار وعالم الأسرار يا الله الملك الجبار العزيز القهار لك الحمد والثناء والفخر والنعمة وآمنت بك لا إله إلا أنت. أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب. أسألك يا محيط يا عليم يا قدير يا بصير يا واسع يا بديع يا سميع يا كافي يا رزاق يا شاكر يا الله يا واحد يا غفور يا حليم يا قابض يا باسل يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم يا ولي يا حميد يا وهاب يا قائم يا سريع يا رقيب يا خبير يا محيي يا مميت يا نعم المولى ونعم النصير يا حفيظ يا قريب يا مجيب يا قوي يا متين يا فعال لما يريد يا كبير يا متعال يا منان يا خلاق يا صادق يا باعث يا كريم يا حق يا مبين يا نور يا هادي يا فتاح يا غفور يا شديد البطش يا ذو الجلال يا ذو الطول يا رزاق يا رزاق يا باقر يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا مدوم يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا مبدع يا حي يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم أقسمت عليك يا دود يا إله وعلى أعمالك حرف يا إله ومسح يا إله وسرف يا إله وعلى الرياح معدود وعادوم ومعدوم والشمس والقمر خادم وحاسد وسنين أسألك أن تقضوا حاجتي بحق ما به أقسمت عليكم. اللهم إني أسألك يا نور الأنوار وعالم الأسرار
وعالم الأسرار أنت الله الملك الجبار العزيز القهار لك الحمد والثناء والفخر والنعمة وآمنت بك لا إله إلا أنت أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب وأسألك يا محيط يا عليم يا قدير يا بصير يا واسع يا بديع يا سميع يا بديع يا سميع يا كافي يا رزاق يا شاكر يا الله يا واحد يا غفور يا حليم يا قابل يا باسل يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم يا بري يا حميد يا وهاب يا قائم يا سليم يا رقيب يا خبير يا محيي يا مبين يا نعم المطاع ونعم النصير يا حفيظ يا قريب يا مجيب يا قوي يا متين يا فاعل لما يريد يا كبير يا متعال يا منان يا خلاق يا صادق يا باعث يا كريم يا حق يا مبين يا نور يا هادي يا فتاح يا غفار يا شديد البطش يا ذو الجلال يا ذو الطول يا رزاق يا باطن يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا مبدع يا حي يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا الله بسم الله الرحمن الرحيم أقسمت عليك يا دود يا إلى وعلى ألوانك حرف يا إلى ومسح يا إلى وصرف يا إلى وعلى الرياح معدود وعادود ومعدود والشمس والقمر خادم وحاسد وسنين أسألك واتقوا حاجتي بحق ما به أقسمت عليكم اللهم إني أسألك يا نور الأنوار وعالم الأسرار أنت الله الملك الجبار العزيز القهار لك الحمد والثناء والفخر والنعمة وآمنت بك لا إله إلا أنت أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب أسألك يا محيط يا عليم يا قدير يا بصير يا باسع يا بديع يا سميع يا سميع يا كافي يا رزاق يا شاكر يا الله يا واحد يا غفور يا حليم يا قابض يا باسر يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم يا بري يا حميد يا وهاب يا قائم يا سرير يا رقيب يا خبير يا محيي يا مميت يا نعم المولى ونعم النصير يا حفيظ يا قريب يا مجيب يا قوي يا مدن يا فاعل لما يريد يا كبير يا متعال يا منان يا خالق يا خلاق يا صادق يا باعث يا كريم يا حق يا مبين يا نور يا هادي يا فتاح يا غفار يا يهدي البديع يا ذو الجلال يا ذو الطول يا رزاق يا باطن يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محب يا عزيز يا جبار يا متكبر يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصبر يا مود يا حي يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا الله لا إله إلا أنت أسألك بحق هذه الأسماء عندك وسرها لديك أن تسخر لي روحانية هذا اليوم وهذه الساعة وهذه الساقوفة والنواحي الأربعة إنك على كل شيء قدير أقسمت عليكم أيتها الأرواح الروحانية وتكون أعوانا لي فيما أطلب أجب يا محلوب وفعل الذي بيني وبينك بالذي قال للسماوات والأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتينا طائعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.